متابعي قناة طقسكم 24، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وصحة أينما كنتم. في هذه النشرة الجوية الجديدة والتي سنستعرض فيها آخر التحديثات الجوية خلال الفترة القادمة وسبب الانحباس المطري على مناطق بلاد الشام وجمهورية مصر. ونبدأ معكم نشرتنا الجوية باستعراض للأنظمة الجوية التي تسود حاليا، وكما نلاحظ معكم سلسلة من المنخفضات الجوية لا تزال تؤثر على مناطق شمال غرب القارة الأوروبية، تمتد نحو مناطق غرب البحر الأبيض المتوسط على فترات، وتشمل أحيانا شمال الجزائر والمغرب بهطولات مطرية وانخفاض على درجات الحرارة. يقابلها أجواء مستقرة تماما على مناطق الحوض الشرقي للبحر الأبيض المتوسط وتركيا كردة فعل من الغلاف الجوي على هذه النزولات الباردة. إذا كما نلاحظ معكم خلال ساعات نهار يوم الأحد يتحرك هذا المنخفض الجوي تقريبا يتمركز أواسط البحر الأبيض المتوسط. تبقى مناطق الجزائر تحت تأثيراته وخاصة المناطق الشمالية للبلاد، بينما يكون تأثيره أضعف على مناطق تونس بعد مشيئة الله تعالى. يعمل هذا المنخفض الجوي على دفع كتل هوائية دافئة جدا من مناطق أواسط القارة الإفريقية نحو مناطق شرق ليبيا وصولا إلى جمهورية مصر تدريجيا ولاحقا إلى مناطق بلاد الشام. ستعمل على ارتفاع درجات الحرارة خلال الأيام القادمة، وخاصة يومي الأربعاء والخميس القادمين، حيث قد تلامس في العاصمة المصرية القاهرة 30 درجة مئوية في شهر يناير، وهي قيم عالية نسبة لهذا الوقت من العام، أعلى من المعدل بحوالي 8 درجات إلى 9 درجات مئوية. وأيضا في مناطق بلاد الشام يتوقع أن تتجاوز الحرارة معدلاتها بقيم تتراوح أيضا بين 6 إلى 10 درجات مئوية، إذن ارتفاع كبير على درجات الحرارة وأجواء مستقرة كردة فعل من الغلاف الجوي، ويعتبر هذا الأمر طبيعي في علم الأرصاد الجوية. إذا لا يوجد هناك أي قلق، ولكن فقط القلق من الانحباس المطري. نسأل الله أن تعم الخيرات قريبا في مناطق بلاد الشام. إذا هذا أمر طبيعي في الغلاف الجوي يحدث عندما تتعرض مناطق شمال غرب القارة الأوروبية نزولات قطبية وتشمل تونس والجزائر والمغرب وغرب البحر الأبيض المتوسط. فمن الطبيعي أن تتأثر مناطق شرق البحر الأبيض المتوسط بارتفاع على درجات الحرارة وأجواء مستقرة، وحتى لو كنا في فصل الشتاء. ومن الطبيعي أيضا عندما تتعرض مناطق غرب القارة الأوروبية لمرتفع جوي أن تندفع الكتل الهوائية الباردة نحو مناطق بلاد الشام وتركيا وجمهورية مصر، تعمل على هطول الأمطار وانخفاض الحرارة. وكان الموسم الماضي في معظمه لصالح مناطق بلاد الشام، حيث كانت الأمطار تهطل باستمرار، وكان موسما خيرا سخيا. وكان الموسم على العكس تماما جافا في مناطق المغرب والجزائر وتونس، ولم تهطل الأمطار في الكثير من الأيام. كان موسم جافا بامتياز الموسم الماضي، لكن يبدو أن الأمور هذا العام هي لصالح شمال غرب القارة الإفريقية ومناطق غرب القارة الأوروبية بعد مشيئة الله تعالى. إذن خلال 10 أيام القادمة لا توقعات بأي فعالية جوية هامة على مناطق بلاد الشام. يبقى الاستقرار سيد الموقف، ويبقى هذا المرتفع الجوي مسيطرا على مناطق بلاد الشام. ويعود سبب هذا المرتفع الجوي إلى بقائه طويلا إلى إحاطته بمجموعة كبيرة من المرتفعات من مناطق شرق القارة الأوروبية تمنع تقدم أي فعالية جوية هامة أيضا من مناطق شمال القارة. إذن يبقى كما نلاحظ معكم مرتفع جوي كبير يسمى المرتفع الجوي السيبيري، يعمل كحائط صد أيضا على مناطق شرق القارة الأوروبية، وبالتالي تبقى الوضعية سلبية جدا لمناطق بلاد الشام وتركيا خلال 10 أيام القادمة على الأقل بعد مشيئة الله تعالى. ننتقل معكم الآن إلى استعراض درجات الحرارة المتوقعة خلال ساعات نهار يوم غد السبت. كما نلاحظ معكم درجات حرارة في بداية العشرينيات على معظم مناطق جمهورية مصر، تكون أيضا حوالي 15 إلى 16 درجة مئوية في أجزاء واسعة من سوريا والأردن، عدا مناطق الأغوار والبحر الميت والعقبة تلامس أيضا بداية العشرينيات. تكون أيضا درجات الحرارة مائلة للحرارة قليلا على مناطق جنوب جمهورية مصر، وكذلك في أجزاء واسعة من ليبيا خاصة المناطق الجنوبية والشرقية تكون في منتصف العشرينيات، لكن تكون الأجواء مائلة للبرودة على المناطق الشمالية الغربية لتونس، وتبقى الأجواء باردة على مناطق شمالية الغربية لليبيا، وتبقى الأجواء مائلة للبرودة في مناطق تونس وخاصة فوق المناطق الوسطى ناحية سريانا والكاف والقصرين. تبقى الحرارة دون 13 درجة مئوية خلال ساعات النهار، والتبريد الكبير يكون لمناطق الجزائر والمغرب. درجات الحرارة منخفضة على السواحل تتراوح بين 11 إلى 12 درجة مئوية، وعلى المناطق الداخلية بين 8 إلى 3 درجات مئوية فقط مع أجواء باردة. تكون الأجواء شديدة البرودة بطبيعة الحال على سلسلة جبال الأطلس والمناطق المرتفعة في المغرب مع تساقط الثلوج بعد مشيئة الله تعالى. خلال ساعات الليل
وصباح يوم الأحد يتوقع أن تنخفض درجات الحرارة في مناطق بلاد الشام. إذا تتميز الفترة القادمة بأن الأجواء دافئة معتدلة خلال ساعات النهار، باردة خلال ساعات الليل. درجات الحرارة قد تتدنى إلى دون 10 درجات مئوية في أجزاء واسعة من مناطق بلاد الشام، وخاصة في المناطق الصحراوية والداخلية والمرتفعات الجبلية. أيضا داخل الأراضي المصرية كما نلاحظ معكم أواسط الصعيد والقاهرة درجات حرارة تتراوح أيضا بين 12 إلى 13 درجة مئوية، أجواء مائلة للبرودة، ويحذر من تشكل الشبورة في مناطق الدلتا والقاهرة خلال ساعات الصباح الباكر نتيجة التفاوت الحراري الكبير. كذلك أجواء باردة بشكل عام على معظم المناطق الداخلية في ليبيا، وخاصة المناطق الشمالية الغربية والصحراوية، تقترب الحرارة من 6 درجات مئوية على الحدود مع تونس. ولاحظ معي التبريد الكبير في مناطق تونس والجزائر، درجات الحرارة تحت الصفر فوق المرتفعات الجبلية العالية في الجزائر والمغرب خلال ساعات صباح يوم الأحد، مع توقعات بتساقط الثلوج فوق القمم العالية في مناطق غرب البلاد التي تزيد عن 1000 متر، وقد تتدنى الثلوج إلى ما دون ذلك، ولكن غالبا تكون دون تراكمات هامة بعد مشيئة الله تعالى. ننتقل معكم الآن إلى درجات الحرارة المتوقعة خلال ساعات نهار يوم الاثنين. وكما نلاحظ معكم يتوقع أن تندفع هذه الكتلة الهوائية الدافئة التي تحدثنا عنها بشكل لافت كردة فعل من الغلاف الجوي، ابتداء من مناطق شرق ليبيا تلامس الحرارة 30 درجة مئوية في بعض مناطق شرق ليبيا، وتندفع لاحقا نحو الأراضي المصرية ولاحقا نحو مناطق بلاد الشام. إذن ارتفاع ملموس على درجات الحرارة اعتبارا من يوم الاثنين، ويزداد تأثير هذا الارتفاع الجوي خلال أيام الثلاثاء والأربعاء والخميس. ستكون الأجواء أقرب للربيعية في أجزاء واسعة من مناطق بلاد الشام ومصر، يقابلها استمرار الطقس البارد على أجزاء واسعة من تونس والجزائر والمغرب بعد مشيئة الله تعالى، نتيجة استمرار تأثر هذه المناطق بالنزولات القطبية الباردة القادمة من مناطق شمال غرب القارة الأوروبية. ارتفاع درجات الحرارة عن مناطق بلاد الشام يقابله أيضا انحباس مطري واسع التأثير، كما نلاحظ معكم حتى مساء يوم الخميس القادم لا توقعات بأي هطولات مطرية على مناطق بلاد الشام والعراق. على بعض الأجزاء الجنوبية للعراق وبعض مناطق شمال السعودية قد تشهد نشوء لأحوال جوية غير مستقرة تسبب زخات متفرقة من المطر. مناطق الأردن، فلسطين، لبنان، سوريا، مصر لا توقعات بأي هطولات مطرية، عدا عن فرص ضعيفة جدا على بعض السواحل الشمالية لمصر لهطولات مطرية خفيفة لن تتجاوز حاجز 1 ملم بعد مشيئة الله تعالى. أجواء جافة مستقرة على عموم المناطق الشرقية والوسطى لليبيا، عدا عن تواجد حالة من عدم الاستقرار إن شاء الله تعالى خلال 36 ساعة القادمة على بعض المناطق الوسطى والصحراوية من ليبيا، تعمل على هطول الأمطار على هذه المناطق الداخلية ولله الحمد. كميات جيدة تلامس حاجز 10 ملم، ولكنها بعيدة عن المدن الرئيسية فقط في المناطق الصحراوية الداخلية من البلاد. ننتقل معكم الآن إلى توقعات الأمطار لمناطق شمال غرب القارة الأفريقية حتى مساء يوم الخميس القادم. وكما نلاحظ معكم الخيرات الكبيرة القادمة للمغرب خلال اليومين القادمين، يومي السبت والأحد ويوم الثلاثاء، يتوقع أن يكون هناك منخفض جوي جديد ذو فعالية جوية عالية يشمل كامل مناطق البلاد. إذا المغرب على موعد مع منخفض جوي قوي يوم الثلاثاء القادم يجلب هطولات مطرية غزيرة إلى غزيرة جدا لعموم المناطق الغربية والوسطى وحتى الجنوبية من البلاد. سيكون هناك دفعة قوية للموسم المطري لمناطق المغرب. كما نلاحظ معكم حتى ساعات مساء يوم الخميس القادم كميات الهطول تتجاوز 110 ملم في بعض المناطق الشمالية للمغرب، تصل في العاصمة الرباط على سبيل المثال إلى حوالي 80 ملم ولله الحمد، وكذلك أجزاء واسعة من السواحل الشمالية للبلاد وأيضا المناطق الوسطى للبلاد كميات هطول تتراوح بين 58 إلى 70 ملم بعد مشيئة الله تعالى. وكذلك المناطق الجنوبية ناحية مراكش وأيضا أغادير تكون أيضا كميات الأمطار عالية تتراوح أيضا بين 20 إلى 50 ملم حسب المنطقة. لكن أقصى المناطق الجنوبية الشرقية للمغرب تكون فيها فرص الهطولات المطرية ضعيفة بشكل عام، أيضا هطولات مطرية جيدة جدا ومميزة على امتداد المناطق الشمالية الغربية والشمالية للجزائر وأيضا السواحل الشمالية الشرقية. هنا نتحدث فقط عن السواحل الشمالية الشرقية، عن نابلس، كيغدا، والمناطق أيضا الساحلية الشمالية للبلاد العاصمة الجزائر. كميات أمطار تتراوح بين 20 إلى 30 ملم، لكن تكون الأمطار ضعيفة على المناطق الشرقية. لاحظوا معي في دبسة وبسكرة كميات أمطار ضعيفة تتراوح بين 0 إلى 1 ملم، وكذلك الجمهورية التونسية تبقى فيها الأجواء مستقرة بعيد عن تأثير هذا المنخفض الجوي الذي يسلك مسارا شماليا شرقيا. إذا الهطولات تتحرك من مناطق المغرب مرورا بغرب الجزائر وشمال غرب الجزائر ولاحقا نحو مناطق البحر الأبيض المتوسط دون تعمق كافي
نحو المناطق الداخلية للجزائر. كما نلاحظ معكم جمهورية تونس فقط الأجزاء الشمالية من البلاد هي صاحبة النصيب الأكبر في الهطولات المطرية بعد مشيئة الله تعالى، وهطولات جيدة على عموم المناطق الشمالية الغربية وبعض المناطق الوسطى للجزائر بعد مشيئة الله تعالى حتى ساعات مساء يوم الخميس القادم. ننتقل الآن معكم إلى توقعات الثلوج كما يرسمها النموذج الأوروبي خلال الثلاثة أيام القادمة. كما نلاحظ معكم الثلوج تتركز على المناطق الوسطى من المغرب، الأطلس الأوسط، وبعض المناطق الشمالية المرتفعة في المغرب. كما نلاحظ معكم ناحية باب برد، هذه المناطق قد تحظى بتراكمات تتراوح بين 5 إلى 10 سنتيمترات بعد مشيئة الله تعالى، لكن في مناطق أواسط المغرب قد تتجاوز فوق قمم المرتفعات الجبلية العالية سلسلة مرتفعات جبال الأطلس حاجز 20 إلى 30 سنتيمتر بعد مشيئة الله تعالى. كما نلاحظ معكم هذه الألوان الداكنة تدلنا على هطولات ثلجية كثيفة على هذه المناطق متوقعة ناحية كيكا وأوطاط الحاج وتازا، وكذلك أيضا المناطق المرتفعة في هذه المناطق تحظى بتراكمات ثلجية جيدة جدا بعد مشيئة الله تعالى. أيضا الثلوج واردة على بعض المناطق الشرقية للمغرب وأيضا المناطق الغربية للجزائر بعد مشيئة الله تعالى، تتركز على تيرات وبلول وسيدي بالعباس، وقد تطال بعض الزخات أفلو والبيض والمشرية والقصدير وعين الصفراء هذه المناطق المرتفعة في حال توافر الهطول مع أجواء شديدة البرودة بطبيعة الحال على هذه المناطق. إذا كما نلاحظ معكم تيرات وبلول هما صاحبتان النصيب الأكبر من الهطولات الثلجية، وتقل حدة الهطولات الثلجية كلما اتجهنا أكثر نحو المناطق الشرقية المرتفعة من البلاد، لتكون كميات التساقط في شرق الجزائر ضعيفة بشكل عام كما نلاحظ معكم، مع احتمال بعض التراكمات البسيطة حسب النموذج الأوروبي على أجزاء من ولاية تيزي وزة وجيجل وأيضا أجزاء من الصيف، تتراوح بين 3 إلى 5 سنتيمتر في حال توافر الهطول بعد مشيئة الله تعالى. إذا إلى هنا نصل معكم إلى ختام هذه النشرة الجوية، والتي استعرضنا فيها بشكل سريع آخر التحديثات الجوية خلال الفترة القادمة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. كان معكم محمد نور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.